السلام عليكم ورحمة الله. كيف الحال شباب؟ شباب اليوم في معنا جي ام سي أكاديا موديل 2013. السيارة هذه ما تدق سلف ولا تشتغل ولا أي شيء، ومثل ما شايفين يعني من أول نظرة للسيارة علامات الجير ما في تحتها أي شيء، لمبة الماكينة موجودة. فأول شي نعمل سكان للسيارة، نعمل سكان مثل ما شايفين. كمبيوتر الماكينة ما دخل، كمبيوتر الجير ما دخل، كمبيوتر الطرمبة دخل عليه. يعني عندنا فقدان اتصال بكمبيوتر الماكينة وكمبيوتر الجير. البطارية هنا شايفينها حاطة على الشاحن، ولكن كمان شكلها تعبان، بس مو مشكلة. بخلص هذا الاسكان، خلص اسكان. هنا نشوف الفويل بامب تقول لك lost communicate with engine control module. طيب، فاذا بهاي الحالة شباب في عنا فقدان الاتصال بكمبيوتر الماكينة. نحاول نشوف الدياجرام تبعه ونشوف من وين بياخد كهربته والارضي تبعه ونشيك عليهم ونتابع الفيديو. الان شباب مثل ما شايفين هذا الكمبيوتر الماكينة، عندنا هنا كهرباء وهنا كهرباء وهنا الارضي وهنا ارضي. فهدول الاثنين الكهرباء، واحد بيجي من فيوز بي سي ام اي جي ان، وواحد بيجي من فيوز اي سي ام 1، وكلهم الاثنين بعلبة الفيوزات اللي برا. فنشوف اول شي الكهرباء والارضي حقه. وهنا الارضي من وين جاي؟ الارضي جاي من جي 110. فنروح نفحص الكهرباء والارضي ونتابع الفيديو. الان شباب مثل ما تشوفوا عندنا هذا الفيوز الاي سي ام 1 وهذا البي سي ام اي جي ان اللي هن هذا واحد مثل ما شايفين في كهرباء، في كهرباء بالجنبين، والثاني اللي هو هاد كمان في كهرباء بالجنبين، في كهرباء كمان. طيب معناها الآن شباب لازم نشوف عند الكمبيوتر الكهرباء والأرضي هل هن واصلين أو لا. فنتأكد أول شي من الخطوط اللي هناك عند الكمبيوتر هن بأي فيش، ونفك الأفياش ونشوف. الآن شباب مثل ما شايفين بشوف إذا الخطوط الكهرباء، طبعا أنا فحصتهم. هذا خط الكهرباء، هذا واحد وهذا واحد، وخطوط الأرضي هنا خط وهنا خط كمان فحصهم ما فيهم شي. وعندنا خطوط الشبكة تبعت الكوميونيكيشن، هذا خط مثل ما شايفين الشبكة جاية، والخط الثاني كمان هذا الخط الثاني كمان جاي. يعني هنا الكمبيوتر عندنا كل شيء عشان
عشان انه يتصل، ولكن ما في اتصال معه. فايش رايكم؟ هل بيكون عنا الكمبيوتر هذا خربان ولا كيف؟ ولكن الان اخواني انا برأيي انه نروح نشوف الشبكة كيف الوايرنج دياجرام تبعها، ونشوف كيف رح نتجه. يعني هل انه خلاص يكفي هذا الفحص ولا لسه باقي لازم نفحص؟ فنروح نشوف الشبكة ونتابع الفيديو. خلونا تعالوا نشوف الشبكة مع بعض، ما نوقف التصوير ولا شيء. الآن هدول الخطين تبعت الشبكة اللي فحصناهم، وهذا خط زي خط الويك اب كمان فحصته ما في شيء. فالآن برأيي نروح نروح نشوف الشبكة كيف شكلها، كيف ماشية. لانه شباب هلا هاي كمبيوتر الماكينة حلو، هدول 3 خطوط. هذا الخط اللي هو زي الويك اب للشبكة انه بصحيها من البادي كنترول، وعندنا هدول الخطين تبعت الكوميونيكيشن. هذا كمبيوتر الماكينة. فهلا نحن ما عندنا اتصال لا مع كمبيوتر الماكينة ولا مع كمبيوتر الجير ولا مع كمبيوتر الاي بي اس. هدول تبعات الهاي سبيد ما عم نتصل فيهم. وهنا فحصنا في شبكة ولكن ما عم نتصل. هنا عنا كمبيوتر الجير اللي هي الشريحة تبع الجير اللي بنتصل فيها. هذه هي كنترول سولينويد فالف اسمبلي اوتوماتيك ترانسميشن اسمبلي. فنحن بدنا نشوف with this terrible headlight. هذا الخطوط تبعنا هدول. عندنا الخط رقم 12 والخط رقم 2 كمان هدول بدنا نفحصهم. ولكن قبل ما نفحص هدول اخواني نشبك السكوب على السيارة ونشوف شو شكل الشبكة اللي عليها. فأنا رح أشبك السكوب والتوصيلات ونشوف كيف شكل الشبكة. الآن شباب مثل ما تشوفوا شبكت السكوب على السيارة. مثل ما شايفين الشبكة أبدا ما هي مزبوطة. شايفين كيف؟ أبدا مو مزبوطة الشبكة، في مشكلة. فبرأيي هلا أسهل شي إني أعمله بفصل كمبيوتر الماكينة وشوف هاي الشبكة هل تنعدل ولا لا. وعندي كمبيوتر الجير كمان، وعندي كمبيوتر الاي بي اس. هدول الثلاثة نحن مالنا عم نتصل فيهم. نفصل الكمبيوتر ونشوف. الآن هذا كمبيوتر الماكينة، خطوط الشبكة بهذا الفيش نفصله. نطلع هدول الدبابيس. هذا فصلناه. خلونا نشوف الشبكة. مثل ما شايفين الشبكة لسه زي ما هي. ارجع اشبكه. ومثل ما شايفين لما افصل الكمبيوتر واشبكه السيارة عم تصحى. شايفين؟ يعني
شكل هالسيارة ما في هذا كمبيوتر الجير كمان نفصله. كمان ما صار شي، نفس الشي. نرجع نركبه. الآن هنا عندي ال ABS كمان نفصله. ايوه مثل ما شايفين شباب، راح في شي المشكلة اللي بالشبكة راحت، ولكن نشوف هلا في ممكن، خلوني نشوف. نشوف، ولكن لسه باقي كأنه نحن ما شبكنا. شلون عم تقول انجن هوت؟ نطفي السويتش وافتحه. باقي ما طلع علامات على الجير، بس خلونا نشوف هل شبكت مع اي حدا، مثلا الجير. لا. طيب كمبيوتر الماكينة كمان لا. طيب ولكن الآن الشبكة راقت، ولكن ما في يعني كأنه مو في كتير كمبيوترات مشبوكة على الشبكة. طيب إذا شباب، الآن نحن فصلنا كمبيوتر الماكينة ما صار شي، فصلنا كمبيوتر الجير كمان ما صار شي. بي عنا شايفين كمبيوتر ال ABS طلعناه برا، الشبكة راقت حلو. ولكن هلا هذا عنا مثلا المعلومات تطلع من هون من الجير، لانه هنا شوفوا مثلا كأنه مثلا فرضا انه تطلع من هنا تروح لهنا، تدخل من هنا ترجع تطلع من هنا تروح لعند الكمبيوتر ال ABS حلو. فلما نحن نفصل الفيش حيصير فصل بين هدول الاثنين. يعني مثلا هلا هدول الهاي سبيد كان في هذا اللو وهذا الهاي حلو. يعني هذا بيدخل على الاي بي اس، بيرجع بيطلع من الاي بي اس يروح لمين بده يروح؟ بده يروح للبادي كنترول. لازم ليش هذا ما عم يعلق؟ المهم هدول الخطينات اللي نشوفهم، هدول الخطين. ايوه مثل ما شايفين هدول الخطين بيجوا للبادي كنترول موديل. هدول الخطين شايفيهم؟ فمعناها الان لازم لحتى نتأكد انه الخلل عنا هيك، يعني مثل ما نحن قاعدين عم نشخص، لازم نعمل كوبري من هون لهون وكوبري من هون لهون حلو. لانه اذا عملنا الكوبري هلا من هون لهون المفروض نرجع نتصل بكمبيوتر الجير ونرجع نتصل بكمبيوتر الماكينة ولازم تشتغل السيارة حلو. فلانا رح احط هذا الكوبري ونشوف حنتصل بالسيارة وهل حتشتغل ولا لا، ونشوف نتابع الفيديو. الان شباب مثل ما تشوفوا عندي هذا خط وهذا الثاني
وهذا خط وهذا الثاني. عملنا كوبري من هاد لهاد وكوبري من هاد لهاد. الآن نشوف شكل الشبكة ايش صار فيها. مثل ما شايفين شباب، شايفين المعلومات ما أحلاها هلأ صارت. وشوفوا هنا علامة الجير جات، وهنا أكيد الآن حنقدر نتصل بكمبيوتر الماكينة ندخل عليه. شايفين دخلنا عليه DTC display no DTC. كمبيوتر الجير كمان ما كنا ندخل عليه، هذا كمبيوتر الجير. ندخل read default code DTC display. بيقول لك فائد اتصال مع ال ABS وفائد اتصال مع البادي كنترول. ال ABS لانه مفصول، والبادي كنترول ممكن يكون مسجل كود بس. شوفوا انمسحوا الاثنين. حلو، معناها شباب الان نقدر السيارة اذا دقيناها سلف لحد دق سلف. هلا نشوف بسم الله، ولكن انا فاكك القربة لنشوف نجرب بس ندق سلف. دقت سلف ولكن ما في بطارية. خلونا نشحن نحط الاشتراك على انه يشتغل. هاي تو ستارت. هذا شوف نجرب بسم الله. تمام دقت سلف، ولكن عشان قربة الهواء ممكن ما راح تشتغل. نشبك قربة الهواء. تعالوا نشوف. هاي قربة الهواء اللي بس انه نحن نشبك الحساس بس. باقي الامور بعدين بنشوفها. هذا شبكناه. خلونا نشوف ممكن. بسم الله. وقفت البطارية. وقف الاشتراك. المهم شباب الان هلا دخلنا على الكمبيوترات، علامة الجير جات، الشبكة صارت عنا تمام. فالعطل عنا بكمبيوتر ال ABS، فحنجيب كمبيوتر ABS ونركبه على السيارة، ونكون شحنا البطارية. شوفوا البطارية كثير نايمة. نكون شحنا البطارية ونشوف نتابع الفيديو بعد ما نركب ال ABS. الآن شباب مثل ما تشوفوا جبنا ABS وركبناه، وهذا تبعها اللي كان فيه مشكلة. طلعنا دول الكبار اللي كنا عاملينه. فخلونا نشوف هلا السيارة. مثل ما شايفين الآن علامات الجير موجودة، ونعمل سمارت سكان للسيارة. مثل ما تشوفوا كمبيوتر الماكينة ما كنا نتصل فيه، كمبيوتر الجير. وباقي هلا انه نتصل بهاد وينه الكتريك باركينج بريك. هذا هو. بس اتصلنا فيه خلاص امورنا كلها تمام، وتشخيصنا بيكون صحيح. باقي بيعمل سكان.
باقي ايوه مثل ما شايفين شباب، طلعت المشكلة عنا في نفس كمبيوتر الاي بي اس، كان معطل الشبكة. فاذا عجبكم الفيديو شباب يا ليت تشتركوا بالقناة، واللي عنده اي استفسار ممكن يخليه في التعليقات. شكرا لمشاهدتك للفيديو.